بب عصرت خلت ساعات فلالاي بتجراي إثيوبيا أفريقيا عالمن زفتروا حدشت معبالتات كسمعون ترى اليوم نتجراي ستريم ميديا سبسكرايب بمقارب بتسابيخونو نلومينا بزدالنا يوم زيناتات كنسجر بفلما أرأس تزينام أب مونغو مريحنا حوحات زتفترة فلالاي كم زتفتها تحبيروم أبي أحمد ناب إرترا بزتكسوت يتسلطان 4 كيلو كسنو يغليو تباهلوم سفاريكوم إثيوبيا مس إثيو تيليكوم زغبرو زلو وددر كم زخسرو تفليتوم سودان تطعيمكا إرترا بمخباب نابي ناب عصب كم زمرش مقبار زتحقنا تلمي إمارات عرب فشلو تباهلوم لومي نايجو من كالوت نزرزر زين حزنا غريبنا لنا مكتتالكم بخبرن تحتنا عديمنا نبتي فلا ما يزينا كنسقر حوحات نزوبا مبراق أما حدار جيرا كتشمو حاسبام بزنبورو تحوت هزباو قبلنا ترايوا بكتما مغلا كمدب زتقبرم كاب مرار حوحات حدا زغنا في الساهاي لايم أغوشتي حوحات كفتر استحاسب ديق على ودب بسالا زي حلالك آلس هزب تقراي برعينو آلو كبلت صحيفهم حزون ببهراو حدنتنا نربب زبل في السهايلاي نتياب حوحات زلو امرارحا اب منغو على مقبر واحدن دكتور دبرصيون تفطيرو እና ተባለ ዙጋዕ ዝነበረ ከምዝ ተዓረመ ክገልጽዩ ጽሒፍዎ ክብሉ ገሊጾም ድሕሪ ኩናታ በመንጎ መሪሕነት መግብ ማዕከመጽዩ ዝበሉ ምሁራን ሰማዒ አይረኸብናን ኢሎም كم تناي تسعة سلستن بزح نجار جماعة معهم نتهزنا حدا كحيتو دقوا زول نوجع نيرنا قد كواي ملتنا نينا حزوا حس ناي تسعة سلستن مجمع يكونه نتجرينا بريفري غيروا إثيوبيا جن مع بلا تهز مع بلد إثيوبيا نبى ناخذ ودق تغييريو هذي أو تدنغيو أتمنى الشعوب عرفت ناي تسعة سلستن فريز بلا تمساسيل من النوع على ما يكونوا الجماعة جون يرم صحف قريبو وانا بارتيزم بهالقريبو تنبركا خنس دول صحف قريبو 4 صحفات نيرم بونا بارتيزم من تنبركا خنس دبعت غور 10 صحفاني يبين له حستم سوات ኢትዮጵያ انا بينو سدا زبل كركرو بصحف قريبو افت صحف تمركز فهم بكراخر نيرم ስለዚህ አተመለስ ድሓር ብዘሸነፈ ልማዕታዊ ዲሞክራሲያዊ መንግስት ዓብይ ሓሳብ ሒዝ መጽኡ ትግራይ ወን በመጠና ቀይርዋዩ ግን ኢትዮጵያ ካብ ሪኣቶ ዘይትፈልጥ ለውጥ ኣምጽያ ታሪክ ሓሊ ዕድል ተፈጢርና 97 ተጋሩ ቦታና በመዃና መጠን أبي أحمد ناب إرترا بزتكسو طيت سلطان 4 كيلو كسنايو تباهلوم حنت عرض لاب إرترا تتكسو حنت سدارو لام مريت إرترا تأتيو أوشت الصومنات منالوات ونوشت خلطورحي 4 كيلو بيت منجست خمنتقل إرترا ولا أم باقل نقول ولا تقرأي تشفتها أبي أحمد إرترا هاجرنا في إرترا هتفوت السجارة سوني أنا خدمت أنا خبيان إرترا منات إرترا أنت تبيعها تقرأي بعد حدين لا يزوي تقرأي مثلا عرضه ثاني ولا تمثل عرضه ثاني ولا هاجرنا تدخل ولا وجدنا أول بينا بتنا أتعرى أمني ديكون زنارة بتنا أتعرى هاي سلاسة من زنارة بتنا أتعرى ويهندس نقاب زوجة أنا يرجون كحنا هاي سلاسة من زنارة ولا خلوا الكوينو ولا بيت فيدريشن يكون بغض له إرترا أنت هل يتقرأي ليتنال جنرال تادس ورد أب مخفتي حزباو كونفرنس زسموع مدرة مزرارة بخوينم نبارم ناي كلاتنا أثر زلون بارتي دحنتهم أطفالنتهم كالرقاقف كل ذك عالمنا مقوار نور متحاسن تيكونس حالفنتن هبون كم زلنا قلتك خون الله دهايو كابز طف لعل ورح زغبره بعل مويا كاميرا فيلمون غبر هيوت فيلاريم بيتسبون دقونا بچنقي وديقوم تبايلوم كاكلو زخبد ناي دقونا تاتندي يكرتها كبلي دلوق نيرد بقى مالت بتعمي مسدقو زلو فيلاس ما نمسوي فلطنا بتعمي زخبت ما يدقو
ብጣዕሚ ከቢድ ግን እግዚአብሔር ደሞ ዛ ፈተና ዘይ አሕሊፉስ ብህይወት በቃ ከመጽእ ከምዝኽእል ኣነ ውሽጢ በቃ ሆይ ዛም ኣዲኡም ወላዲቱም ላ ፊላ ማለት ንዓ ህይወታ እዩ ለማንም ብዘይ ብዎ ዛገይቶም ኣዶ እያ ንፊላ ማለት እሳ ستيل ولا حدا رجرنا جلس أبي هو تناس أو يترازل لو أردو يلا مسايا زلا ባንክ ዓለም በዘውጾ ሓድሽ ሪፖርት ሳፋሪኮም ኢትዮጵያ ምስ ኢትዮ ቴሌኮም ዝገብሮ ዘሎ ውድድር ፍትሓዊ ዘይኮነ መወዳደር ሜዳ ከም ዝገጠሞን ከም ዝኸሰረን ገሊጹ ሳፋሪኮም ንፍቃድ ዝኸፍሎ ክፍሊት ኤምፔሳ ዝተባሃለ ገንዘብ መተሓላለፊ መተግበሪ መንግስታዊ ትካላት ክጥቀማሉ ዘይምኽኣልን ናይ ኢትዮ ቴሌኮም ዳታ ኣዝዩ ርካሽ ምዃኑን ንመሰረተ ልምዓት ኪራይ ዝኸፍሎ ክፍሊታትን ምኽንያት ብምግባር ሳፋሪኮም ኢትዮጵያ ኪሳራ ከም ዘጋጠሞ ባንክ ዓለም ኣብ ዘውፅኦ ጸብጻብ ገሊጾም ንኣሕመድ ዳጋሎን ንፖርት ሱዳን ከሰላ ከም ዝቆጻጸር ጌርካ ኤርትራ ምኽባብ ብድሕሪኡ ኣቢ ናብ ዓሰብ ከም ዝኣቱ ምግባር ዝተሃቀነ ትልሚ ኢማራት ዓረብ ፈሽሉ ኢሎም ምሁራን ኤርትራ ኣቢ ሃገሪ ብዙሕ ህዝቢ ዘሎ ሃገሪ ታሪክ ዘሎ ሃገሪ ግን ፍራጃይል ኣብ ሓደገኛ ኩነታት ዝበፅሐ ስለዚ ናይ ጎረባብቲ ደገፍ ዘድልዮ ዝነበረ ኤርትራ ምቕሉል ዝኾነ ደገፍ ገይራ أوتال نبانا أنت زمتنا كسلا تزمتنا كورسلان تزمتنا نير ترات ستة واحدة جام نايب على الإمارات نزل أبي أحمد وحوح حبلان عسبكم صوت حسبكم بخلت تيخ أقرانا أبوي نا قالوا متيخا نبكسلا بوردرنا إيرتراي ناب كورسلان بوردرنا إيرتراي سلازم نبزن دحرام تيخا يو نأبي أحمد كان بعسل دحرام بالكا إيرترا أنت تكون على مال تخبى بالله مالك إنسان كتكون حجينا زمتك حدا قاب عقاريها تفشل أخذ كلامنا لازم نشيلنا ولا خارطوا بجمل من الخيطرة تصريف وعبي بتسئلهم دارفور نيو معران سيز خبانا يعري ولا زي تودع حدا قاب فتفنا تسمعي سودان بين بزحنا قرات قليل لهم على مالك لازم نسأل حدا قاب حدا فشلت نا إمارات حربي تام عندي بدحريك كوينات الدفع وزنوراتنا ኣብ ሞዳታ ናይጀራዊት ኣቕራቢት ቴሌቪዥንን ጋዜጠኛን ካብ ዕጡቃት ሸፋቱ ክትሃድም ኣብ ዝፈተነትሉ እዋን ህይወታ ሲኢና ኣቕራቢት መደብ ቴሌቪዥን ሳምቶችኩ ክሪስቲን ማድዋጎ ካብ ዕጡቃት ሸፋቱን መዳም ድሕሪ ዝገበረቶ ፈተነ ብዘሕዝን መንገዲ ዓሪፋ ብረት ዝተዓጠቁ ሰራዊት ናብ ኣፓርታማ ሰቢሮም ኣትዮም ሰምችኩ ብስምባደ ብመስኮት ናይቲ ኣብ ሳልሳይ ደብሪ ዝርከብ ፉቕ ዝነበረ ኣፓርታማ ክትሃድም ፈቲና ኮይኑ ግን ብዝሕዝን ኣገባብ ወዲቓ ብህይወት ክትተርፍ ኣይከኣለትን ፖሊስ ናይጀርያ ነቶም ኣብዚ ጉዳይ ዝተሳተፉ ጦርጡራት ንምርካብን ንምእሳርን ሙሉእ ምርመራ ጀሚሩ ኣለኹ ኢሉሎም زخبركم تغتاتلتنا نلوم زحزنا يوم زيناتات نزوم تغتاتلكم يوم وصلوا نيرم نقرار بان تحسطوا أن تفاتيخم بو سبسكرايب مكبار بيت سبكوننا سلام نهزب تقراي سلام نخلو ود سب